نشيم بروق النصر والرشد والفوز بقرب إمام ملجأ الكل والنفس. نشيم بروق النصر والرشد والفوز بقرب إمام ملجأ الكل والكنز. عساني إذا ما جئت أحمد زائرا يدارك به قرني ويعلن لفوزي. أتيت ودنيا الناس ظلم وظلمة وهرج وما يتلوه من أوجه الرجس. فجئت لمحو الكفر والظلم فانمهت ضروب البلايا دون ضرب ولا وكز. فجئت لمحو الكفر والظلم فانمهت ضروب البلايا دون ضرب ولا وخز. فلا سيف إلا نحو سيف قد اعتدى علينا. فلا نرضى بضيم ولا بز. فعم هدى الهادي وعم سلامه وهل التآخي موضع البغض والهمز. فهل تسمح الأيام قوم محمد على هديه كي نستريها من الغمز. فهل تجمع الأيام قوم محمد على هديه كي نستريح من الغمز. تطاول دايان اللعين وحوله أبان سيأتيهم دمار من المخز. وتهلك رجسا وهو نكس وخيبا له أملا ولتخذه عمره أخذي. وأصلح ولاة المسلمين جميعهم وجازهم خير الجزاء خير من يجزي. وأرسل لنا نصرا عزيزا وترفعا بنا راية العبد القريب أبا الفوز. وأرسل لنا نصرا عزيزا وترفعا بنا راية العدل القريب أبا الفوز. عليك صلاة الله ثم سلامه أبا القاسم الماحي الضلالات والرجز. عليك صلاة الله ثم سلامه. فلولاك يبدو ذل نفسي كذا عجزي. فإنك خير العالمين وخير من إليه ثنا من مكثر وأخير رمزي. وإني محب خادم متهيز
إلهي إذ بخير الخلق معتمدي عزي عليك صلاة الله ثم سلامه ومنك أرجي في المجالات لفوزي عليك صلاة الله ثم سلامه وأذكر أحبابي لديك أبا العز جزى الله عبد الله خيرا فإنه هداني فشيطاني به لم ينل أزي وهب لي وهب عبد المليك مراده لدى حضرة الرب المليك ولا تخزي وتكسوه في الفردوس بالسندس الذي يباهي به أبهى وألينا من خزي وكن حصنه عما يخاف وكن له كذال ابنه مشهودا من غير ما ميزي كذا بنته بلقيس تحيا كريمة بأولادها من دون خطش ولا وخزي كذا بنته بلقيس تحيا كريمة بأولادها من دون خطش ولا وخزي خططت رحالي عند أحمد أرتجي رضا ربه من عنده وهو لا يخزي خدمت وشاب الرأس مني فأنثني عتيقا وتجزيني وذا يوم لا تجزي عليك صلاة الله ما قال قائل نشيم بروق النصر والرشد والفوز عليك صلاة الله ما قال قائل نشيم بروق النصر والرشد والفوز